الخامنائي كجده الامام الحسين وحده مواجه الكفر والالحاد، وانتم فوائد بول البعير للبشره المفطح بالبهارات. ما هذا هو اللي يميز الذيل الايراني، يطعن بحسبه، يطعن بنسبة، يطعن بعرضه، ينطي عرضه للايراني، المهم يثبت ولاءه لايران. يعني انت مشكل على فوائد البشرة، مو انت نفسك هذا؟ فمن أكل لقمة واحدة من البطيخ يعني الرقي. وثاني شيء تعال تقول لك هاي الحاطة على راسك، عليش حاطة على راسك؟ مو انت تعرف هذا الحديث حديث عن النبي؟ يعني مشكلتك مع النبي؟ يعني ما اعرف. شوف شلون هم مشكلتهم مو مع السنة، مشكلتهم مع الرسول. يطعن بحديث النبي بس مشان الخامنئي الجرذي الكلب ابن الكلب. شوفوا لوين وصلت معاهم. راح تسقطون هاي العمامات التعبانة، راح تسقط. ايران راح تصير سنية والعراق راح تصير سنية، وثبتوا سجلوا كلامي.